اهلا بيكم حلقه جديده من برنامج شباب مبدع. دايما معودينكم ان احنا معاكم في كل المجالات اللي تهم الشباب في المرحله اللي فيها، سياسه، اقتصاد، علوم، فن، ادب. هو ده هدفنا، ان احنا نبرز كل ما يخص الشباب وكل ما يهمهم في المرحله اللي احنا موجودين فيها النهارده. مشروع قانون المحليات هو من الموضوعات المهمه جدا على الساحه في المرحله اللي احنا فيها. النهارده هناخدكم في حلقه مع مجموعه من الشباب المتميز على الساحه السياسيه، وهنتكلم باستفاضه عن هذا المشروع. كراسي ورميني العربي وده شيء مخيف. صدقني يا صاحبي يا نور يا بلدياتي، لو خفت عليا هتكسب أفكاري. وانت قاعد مبتعد اتنين اكيد احسن من واحد. يا ابني بلدي ايدك في ايدي، عايزينها تعالى وتعالى وتكبر. مشروع قانون المحليات او الاداره المحليه من المشروعات المهمه اللي فيه حديث كتير جدا عنها في الاونه الاخيره. قررنا النهارده ان احنا نعمل ندوه صغيره كده عن القانون ده والمشاركين بافكارهم داخل هذا القانون والافكار اللي موجوده. بناخد راي الشباب اللي نازلين ان شاء الله الانتخابات، القارين ان هم يمارسوا العمل السياسي في ظل منظومه سياسيه مختلفه في مصر، نتمنى طبعا في المرحله القادمه. طبعا بيشرفني ويسعدني ان يشاركني في الحلقه دي الدكتور هيثم عبد الله، الكاتب والباحث السياسي اللي دايما الشباب بيلتف حوله بالندوات والافكار اللي بيقدمها لهم على مستوى مش بس اسكندريه، على مستوى مصر كلها. اهلا بيك يا دكتور هيثم. اهلا بحضرتك وباسره البرنامج. النهارده هتشاركني بقى مع الشباب الجميل ده في عمليه تلقي الافكار وتناول الافكار عن المشروع ده النهارده. الاول عرفني بالشباب اللي معاك النهارده. هم مجموعه من الشباب تم تاهيلهم بشكل كافي بخصوص ملف الاداره المحليه. استاذه جميله سعد واستاذ كل واحد ياخد المايك بقى ويبص. اتفضل. جميلة سعد، أنا أخصائية مساحة وخرايط، وناوية إن شاء الله أنزل انتخابات مجلس محلي عن محافظة اسكندرية، وأخدت عدة دورات في البداية طبعا خالص، يعني أخدت عدة دورات مع دكتور هيثم هنتكلم عنها دلوقتي. محمد حفني برضو تنزل انتخابات محليات ان شاء الله. برضو الدكتور هيثم دوراته وتعلمنا منه كتير وفهمنا منه حاجات كتير كناش فاهمينها في المجالس المحليه، في الشروط والواجبات اللي لازم بيها عضو مجلس محلي، وهنتكلم في كل ده ان شاء الله. هنبتدي معاك طبعا كالعاده. القانون فيه كلام كتير عليه في المرحله الاخيره، بقى لنا فتره بنتكلم عن القانون، والنهارده بقى عندنا مشروع للقانون. كلمني عن اهم الخصائص الخاصه بالمشروع ده من وجهه نظرك، وفكره الكوتا، فكره تمييز الشباب، فكره النهارده ان انا بميز الشباب بعدد معين. انت الاول مع الفكره دي ولا ضدها؟ هو في البدايه مشروع القانون
بيتم مناقشته في لجنه الاداره المحليه اللي على راسها السيد المهندس احمد السجيني، وهو قاب قوسين او ادنى ان هو يخرج للنور. في نفس الوقت في مشروع قانون اخر اسمه الهيئه الوطنيه للانتخابات، وهذه الهيئه هي هيئه مستقله هتشرف على العمليه الانتخابيه برمتها، وهتكون بديله للجنه العليا للانتخابات واللجنه الرئاسيه. تزامنا مع هذا المشروع وذاك المشروع، بانتهاء وخروج هذان المشروعان الى النور، تبدا الهيئه تعلن عن موعد تلقي طلبات الترشح لانتخابات المجالس المحليه. يمكن موضوع خصائص هذا المشروع هي يعني هنتكلم عنها بالتفصيل، ولكن انا بايجاز لو تحدثنا عن التمييز الايجابي او ما يطلق عليه الكوتا او المحاصصه، يمكن الدستور نص ان سوف يتم التشكيل في القوائم ربع مرأة ربع شباب 50% من الاجمالي عمال وفلاحين، وان يكون هناك تمثيل للمسيحيين ولذوي الاعاقه. اذا كنت انا مع هذا او ضد هذا، انا شايف ان مصر دوله تتحول ديمقراطيا. في ظل هذا التحول الديمقراطي لم يصل الشعب الى مرحله كافيه من النضج والوعي السياسي، وبناء عليه هتكون فكره انتخاب سيده او انتخاب شاب هتكون صعبة شوية ان يهضمها عقول كثير او قطاع واسع وعريض من المصريين. وبناء عليه في الدول اللي هي لسه ما زالت تحبو في عالم الديمقراطية، بنبدأ ان احنا نعمل المحاصصة او الكوتا كحاجة انتقالية، يعني كفكرة انتقالية الى ان يعتاد الشعب على هذه الثقافة ثم تتحول الى اسلوب حياة، فيكون من السهل جدا ان انا انتخب مرشحة امرأة او مرشح شاب. حينما نصل الى ترسيخ الديمقراطية تتحول الفكرة بقى من محاصصة وكوتا الى انتخاب حر مباشر الكل فيه سواء. خلينا برضو نسأل الشباب اللي معانا عن رأيهم في فكرة الكوتا ووجود الكوتا في المرحلة دي. بتضيف لكم ايه؟ حاسين دي ميزة بالنسبة لكم ولا ممكن ما تكونش ميزة قوي؟ قولي فكرة الكوتا بالنسبة لك شايفاها ازاي؟ طبعا في حاجه جديده طبعا حاصله. احنا كان في لفتره طويله كان في عزوف من الشباب عن الحياه السياسيه، كانوا بعاد جدا عن الحياه السياسيه. دلوقتي ابتدينا اما يقول لنا في ربع في الانتخابات للشباب، بقينا مهتمين طبعا بحاجه زي دي وسعداء بيها. بقى لينا فرصه ان احنا لينا يعني وضع كبير ان احنا نقدم فيه فكرنا، سواء فكرنا بقى يعني هنطور من بلدنا ازاي من خلال الوضع اللي هنكون فيه ووضعنا داخل الانتخابات. واحنا لينا طبعا كشباب ربع وفي ربع مرأة، يعني التقسيمه نفسها كويسه طبعا، بتسمح لكل الفئات ان هي تشارك، فئات ومرأة وعمال وفلاحين وذوي احتياجات خاصه ومسيحيين، فدي فرصه كويسه جدا. شايفها شيء ايجابي؟ طبعا. هو برضو هو ميزه وفي نفس الوقت فيها حته تعقيديه شويه، لان النهارده انت عشان تقدر انت تجمع ما بين الشباب والمراه والمعاقين والسن ان هو يكون شباب 21 سنه، في مشكله هنا عندنا في جزئيه السن. النهارده شاب 21 سنه عشان يشترك في المجالس المحليه اولا غير مؤهل، وثانيا في مصر عندنا 21 سنه اما يكون بيدرس يا اما لسه يكون بيأدي الخدمه العسكريه، فاذا هيطلع ينافس على الحياه السياسيه او يشترك في الحياه السياسيه وهو غير مؤهل جزئيا وكليا للحياه السياسيه في مصر، عشان يعرف يعني ايه رقابه على الاجهزه الاداريه، ويعرف يعني ايه موازنه المحافظه، ويعرف يعني ايه طلب احاطه، ويعرف يعني ايه استجواب. كل الكلام ده كله هيستلزم منه ان هو ياخد وقت في التدريب، ولازم نعمل شباب مؤهل يكون عارف يعني ايه مجالس محليه ويعني ايه الاداره المحليه قبل اي شيء. يعني انت موافق لكن بشرط التأهيل، يعني انت ما عندكش مشكله لكن بشرط التأهيل. هنا يجي بقى دورك، يعني انت النهارده عندك الخبره السياسيه الكافيه وعندك القدره على ان انت توصل الافكار عامه اللي موجوده، اللي ممكن الخبرات اللي ممكن تأهل الشباب في المرحله اللي جايه. ممكن نعمل ايه؟ ممكن في المرحله دي نأهل الشباب دي ازاي؟ يعني انا باكد على الكلام اللي قاله استاذ محمد. احنا بنقول دايما، اتكلمنا حتى في عده حلقات سابقه على فكره قبل ان يبحث الشباب عن التمكين فعليه بتاهيل نفسه. يجب ان يتوفر في الشباب المعطيات والمدخلات السياسيه اللي تمكنه من التعامل مع هذا الملف زي ما احنا قلنا برضو قبل كده وبنكرر وبنأكد ان all politics is local، يعني كل السياسه بتنبع من المحليات. المحليات هو الاحتكاك الاول والاصيل والمباشر بالمواطن، هي النواه الحقيقيه للعمل السياسي. زي ما قال الاستاذ محمد، يمكن شرط من شروط الترشح ان يكون المترشح اثناء فتح باب الترشح يبلغ من العمر 21 عام.
21 عام كثيرين يروا ان هذا العمر لا يتوافق مع فكره التاهيل الكافي للتصدي الى هذا الملف. اللي احنا بنطمح فيه ان الدوله تقوم بعده دورات تاهيليه تثقيفيه، ويمكن ده حصل في منتديات الحوارات الوطني، في البرنامج الرئاسي لاعداد الشباب القاعده، عده مبادرات قامت بها عده وزارات زي وزاره التنميه المحليه ووزاره التضامن الاجتماعي، بحيث ان هو يكون في توعيه، في تثقيف سياسي جيد، يكون الشاب فعلا لما يبلغ من العمر 21 عام قادر ان هو يدلي بدلوه. ده اللي احنا برضو بنعمله، مجموعه دورات تاهيليه الحمد لله. يمكن احنا تعرضنا لمشروع القانون الجديد فيما يخص قانون الاداره المحليه، وفيما يخص مشروع قانون الهيئه الوطنيه للانتخابات. اهلنا مجموعه محترمه جدا من الشباب بحيث ان هي تقدر تتصدى لده. العبء بس مش على الدوله، على الاحزاب، على منظمات المجتمع المدني. يجب ان هي تنشط، يجب ان هي بدل ما تفكر ان هي عدد كبير جدا من المحاصصه وتقتنص عدد كبير جدا من المقاعد داخل المجالس المحليه الشعبيه، قبل ما افكر في ده افكر بقى ازاي هقدر اجمع ربع، لان ده مأزق كبير جدا ان تكون الاحزاب او الائتلافات او حتى المستقلين، ان اللي هيشكل القائمه مش بس حزب او بس ائتلاف، قد يكون مجموعه من المستقلين هم اللي بيشكلوا القائمه، فهيكون في مشكله، عائق كبير جدا. مش بس بقى في ان انا اجيب الربع، في الانتقاء، يعني الابيليتي اوف سيلكشن، يعني كيفيه انتقاء ده هيجي منين؟ من التثقيف والاعداد والتاهيل، عشان 21 سنه فعلا يكون الشاب معد بشكل كافي جدا لدخول المجالس المحليه الشعبيه. اتفضل. ليه تحفظ برضو، يعني وجهة نظر شبابية بخصوص برضو شروط الترشح. قال انه لازم يتم شهادة اتمام التعليم الاساسي. احنا طبعا يعني نأمل، انا وجهة نظري امل كشابة انه يرفعوا الجزئية دي لتعليم فوق متوسط وما اعلى، لان احنا دلوقتي في عصر متطور عشان نقدر نقدم حاجة كويسة. طبعا حتة شهادة الاتمام التعليم الاساسي دي بتحفظ عليها، لان كده لازم يبقى عند العضو مجلس المحلي القدره على التواصل ما بين سواء المسؤولين او المواطنين. ازاي انا هبقى معايا تعليم اساسي ولا حتى يعني مش عارف اكتب كويس، هتواصل ازاي مع المواطن وارفع مشكلته المسؤول واحلها بشكل سليم؟ مكرر مأساة قديمة موجودة. لان هي في حاجه مهمه جدا، لان النهارده لما يكون التعليم الاساسي هي الشهاده المعتمده لدخول المجلس المحلي، النهارده انا بفتح الباب لكل الناس انها تخش وكل الناس انها تجرب، وده مش هيكون اسلوب سليم، لان النهارده المجلس المحلي بالنسبه لي هو اخطر بكتير قوي من مجلس الشعب، لان النهارده ده بيراقب محافظه وكيان محافظه، وهو بدايه النواه لمجلس الشعب. لازم تكون شباب مؤهله، تعليمها يكون ممتاز ويكون مرفوع لدرجه ان انا اقدر اتعامل مع المسؤول واقدر اتعامل مع المواطن. يبقى انا لازم اكون على درجه وعي كامله باللي انا بعمله، يبقى اذا لازم يكون تعليمي كويس واكون فاهم كل القوانين، لان انا هدرس قوانين وهدرس موازنه وهبتدي اتعامل مع مسؤولين في كل انحاء المحافظه، فلازم اكون انا على درايه كامله باللي هتعامل بيه. انا كنت بس عايز اضيف حاجه فيما يخص فكره ان يكون حاصل على مؤهل على شهاده التعليم الاساسي. يمكن هو المشرع عايز يعمل عمليه بالانس، يعني توازن، لان هو مطالب ان هو يتم تشكيل القائمه من 50% عمال وفلاحين. لما نرجع تاني نفس الفكره، لما اجي اعرف العامل، فالعامل هو اللي بيكتسب من عمله اليدوي. العامل ما يكونش مسجل في سجل تجاري او في نقابه مهنيه، ويكون مش حاصل على مؤهل عالي. وبناء المشرع عايز يعمل توازن، لان لو حط ان على الاقل يكون حاصل على مؤهل عالي، فدي هتبقى مشكله. طب انا دلوقتي عامل مش حاصل على مؤهل عالي ولازم يتم وجودي في القائمه، فهو عايز يعمل البالانس ده. يعني المشرع عايز يعمل البالانس ده، بس كنا بنقول على الاقل ان هي يكون مثلا تعليم متوسط، علشان نحد من دخول فئه معينه ممكن ما تكونش عندها قدره على التعاطي مع هذا المجلس، مع صلاحياته، لان احنا عارفين ان في صلاحيات، في اداه رقابيه جديده على المجلس. فكل دوت احنا بنحاول بقدر المستطاع ان احنا نجاهد دقه الاختيار. طالما بنتكلم عن التمييز الايجابي فيبقى التمييز بالجمله بقى، يبقى احنا بنتكلم عن تمييز ايجابي للشباب المتعلم القادر على القراءه والكتابه على الاقل، وده شيء مهم جدا في المرحلتين. مبلغ التامين اللي موجود في المشروع، ايه رايك فيه؟ هل هو مبلغ مبالغ فيه، مبلغ معقول؟ يعني الشباب بتقدر انها تتحمل الكلفه الخاصه بالانتخابات بالطريقه دي؟
والله استاذ حسن، انا يمكن مبلغ التامين الفردي، مشروع القانون الحكومه تحدث ان مبلغ التامين في الفردي 500 جنيه، ان مبلغ التامين في القائمه هو 3000 جنيه. الفردي بيروح يدفع المبلغ بنفسه، القائمه بيكون في ممثل للقائمه هو اللي بيقوم بدفع المبلغ، وده في الاماكن اللي هتحددها الهيئه الوطنيه للانتخابات. انا بعول على الهيئه الوطنيه للانتخابات. يمكن الناس كثيرا ما تتحدث عن مشروع قانون الاداره المحليه ولا تتحدث عن الهيئه الوطنيه للانتخابات، والهيئه الوطنيه للانتخابات هي مكمله ومن غيرها مش هيتم ده. اللي احنا ممكن نروح بقى فيه اكتر من المبلغ، هل احنا عندنا اعتراض عليه او لا؟ لا، احنا ممكن نقول ان المبلغ ممكن شخص فردي 500 جنيه ممكن نقول ان المبلغ تمام ماشي الحال. ممكن نفتح بقى قدام حاجه ثانيه، ان المبلغ لو كبير النهارده ممكن افراد اخرين او احزاب او اتجاهات سياسيه تسيطر على المشهد، ما ده اللي بنتكلم فيه. ده حقيقي فعلا. لو المال السياسي تدخل في الموضوع فالموضوع هيحد من دخول نوعيه معينه من الشباب. النوعيه دي ممكن تكون مثقفه وعندها وعي ولكن هي غير قادره ماديا، فاللي هيلعب الموضوع دوت رجال الاعمال. هيحصل تزاوج بقى اصيل تاني ما بين السلطه وما بين السلطه. اللي عايزين نروحوا لابعد من كده، اللي احنا بنناشد من خلال برنامجك المحترم، ان احنا يعني في خلال ندواتنا وفي خلال دوراتنا، ويمكن الشباب بيشاركني في ده، ان احنا قمنا بعمل مجموعه توصيات. يعني انا من خلال حتى لقائي مع مستشار رئيس الوزراء لشؤون الانتخابات اللي هو رفعت قمصان، اللي بوجه له التحيه والشكر ان هو متواصل معانا على طول من خلال حضورنا للجلسات. عندنا مجموعه توصيات، 3-4 توصيات. هو عندنا تحفظات اتجاه المشروع فيما يخص اللامركزيه. يمكن الدستور تحدث عن ان تدعم الدوله اللامركزيه في خلال 5 سنوات، اللامركزيه الماليه والاداريه والفنيه والاقتصاديه منذ العمل بالدستور. هو مر 3 أعوام وما تبقى هم عامان، فالعامان غير كافيان على الاطلاق لتفعيل اللامركزيه. كيف تتحقق اللامركزيه في مشروع القانون في حين ان المحافظ ليس له سلطان على السكرتير الاول او السكرتير العام المساعد؟ هذا يعينه رئيس الوزراء وذاك يعينه وزير التنميه المحليه. كيف تتحقق اللامركزيه في ظل ان المجالس المحليه الشعبيه ما زالت ما تصدره هي توصيات غير ملزمه وليست قرارات الزاميه؟ ازاي مشروع القانون لا ما حققليش ان انا عايزه حتى في الاداره الرقابيه؟ يعني مشروع القانون تحدث عن الاحاطه والاستجواب وطلب المناقشه وما الى ذلك، ولما جه حط لي اداه رقابيه جديده وهي الاستجواب وطرح الثقه للمحافظ، كلمني على ان عشان اعمل طرح الثقه، عشان اعمل استجواب للمحافظ، ده هيتكبد مني ان انا اجمع نصف الاعضاء. خلينا ناخد ده في الجزء الثاني من حلقتنا مع مجموعه اخرى من الشباب ونتكلم عنه تفاصيل. انت بترمي القضايا كلها كده، تفاصيل مهمه جدا، يعني الموضوع لازم نستضيف في كل نقطه من دي. اخيرا هاخد منكم كلمات اخيره. قولي لي عندك امل في الانتخابات اللي جايه؟ شايفه ان انت هتحققي نجاح؟ شايفه الصوره اللي جايه عامله ازاي بالنسبه لك على المستوى الشخصي وعلى مستوى الانتخاب بشكل عام؟ دلوقتي طبعا احنا قادرين ان احنا طبعا ناخد الانتخابات المحليه القادمه، ولكن يعني يدونا طبعا الفرصه ان احنا يحطوا بقى الشباب في مواضع مفصليه داخل الدوله. حط شاب رئيس حي، نحط شباب سكرتاريه اوليه استشاريين للمحافظ، نحط الشباب بقى ونشوف ويخدوا التجربه عملي ونشوف ونبين لهم طبعا عملي بقى ان احنا فعلا قد المسؤوليه وقد بنى الوطن ده اللي احنا كلنا عايزين نحافظ عليه. انا عايز اتكلم في جزئيه تانية، هي تمكين الشباب. كان في مؤتمر شرم الشيخ، كان المؤتمر كله عن تمكين الشباب، كان تمكين الشباب. فالنهارده انا ما شفناش شاب محافظ، ما شفناش شاب موجود في الاجهزه الاداريه الموجوده للمحافظات، في الهيئات الحكوميه، ما شفناش الكلام ده كله. احنا كنا نتمنى ان الشباب يكون له وجود اكتر من كده، يكون له تواجد اكتر من كده، لان الدوله مش هتمشي غير بالشباب. احنا عايزين فرصتنا وعايزين الشباب كلها تاخد فرصتها، ونتمنى كمان عدم تزاوج المال بالسلطه مره ثانيه عشان هنرجع لورا خالص ان شاء الله لو ما كانش يحصل. شكرا. انا بشكركم جدا، ولسه مكملين معاك دكتور هيثم مع مجموعه اخرى من الشباب نكمل فيها موضوع حلقتنا النهارده، قانون المحليات القادم، ما له وما عليه. الدنيا اغلى من وطن، ده الكل عندي. اول ما يقولوا مصر الاقي نفسي ابكي لوحدي. اتحدى انا اي حد يحبها في الكون ده قدي. مفيش في الدنيا اغلى من وطن، ده الكل عندي. اول ما يقولوا مصر الاقي نفسي ابكي لوحدي.
حد انا اي حد يحبنا في الكون ده قدي. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من غيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها، شايلة في همومنا على خيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من غيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها، شايلة في همومنا على خيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. شايلة في همومنا على خيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. مكملين معاكم موضوع حلقتنا النهارده حول قانون المحليات القادم ورأي الشباب في الموضوع ده. طبعا مكمل معانا دكتور هيثم عبد الله الكاتب والباحث السياسي اللي له دور حقيقي كبير في خلق وعي مختلف عند الشباب في المرحله دي، علشان نقدر ان احنا نطرح آراء بكل شفافيه وموضوعيه امام الحكومه اللي النهارده بتشرع او بتحط صياغه القانون علشان يتم الموافقه عليه من داخل مجلس النواب. مكملين مع بعض. كنا بنتكلم قبل الفاصل عن اللامركزيه، وان في مشاكل موجوده النهارده خاصه باللامركزيه او تحقيق اللامركزيه نظرا لوجود بعض العقبات. اتكلمنا عنها. يعني اولا احنا بنقول اللامركزيه ان تكون المحافظه مشكله طبعا في الاداره المحليه والمجالس المحليه الشعبيه عندها قدر من اللامركزيه في صنع القرار، لامركزيه ماليه واداريه. قلنا ان ده عائق لان الدستور تحدث عن دعم اللامركزيه في 5 أعوام منذ العمل بالدستور. قلنا ان مر منهم 3 أعوام وما تبقى عامان فهم غير كافيان على الاطلاق لتفعيل اللامركزيه. هذه واحده. برضو ما يؤخذ على مشروع القانون انه لم يتحدث ان قرارات المجالس المحليه الشعبيه هي قرارات الزاميه وليست توصيات، وده اللي بيحقق لي فجوه كبيره جدا. يعني هي كيف تكون هي مجالس رقابيه وفي نفس الوقت هي قراراتها غير ملزمه؟ فده برضو مش هيحقق لي اللامركزيه. حتى لو تحدثنا عن المحافظ باعتباره على راس السلطه التنفيذيه في المحافظه او هو ممثل السلطه التنفيذيه برضو جمهوريه في المحافظه، هو يعني حينما تغل يده عن السكرتير الاول والسكرتير العام المساعد، ده برضو غير يعني لا يتماشى مع تحقيق اللامركزيه. ما يؤخذ على مشروع القانون ايضا ما تحدثنا عنه في الادوات الرقابيه، ويمكن هيتكلم عليه استاذ اسلام، ولكن احنا لو اتكلمنا على طرح الثقه، على الاستجواب وطرح الثقه، فهو اداه رقابيه جديده منحها المشرع لعضو المجلس المحلي، ولكن انا شايفها ان هي اداه هامشيه هتكون غير مفعله نظرا للنسب التي نص عليها مشروع القانون، ويمكن استاذ اسلام هيكلمنا في ده. الحاجه الاخيره اللي عايز اتكلم عنها هي حل المجالس المحليه الشعبيه. ايضا تحدث مشروع القانون ان سوف يتم حل المجالس المحليه الشعبيه من خلال مجلس الوزراء. فمجلس الوزراء هو بيشكل السلطه التنفيذيه، فازاي واضيف ايضا انه معين، فكيف يحل المنتخب معين؟ كيف يحل المعين من يراقبه حتى ولو على اطار ضيق؟ فكنا نطمح ان حتى في حل المجالس المحليه الشعبيه ان يتم هذا الحل عن طريق
مجلس النواب. الحاجه طبيعي ان هو المفروض متابع ليه تبع السلطه التشريعيه والرقابيه. احنا مش عايزين نقول اللي هو تابع ليه، لان المجالس المحليه الشعبيه هي ليست مجالس تشريعيه، هي رقابيه وخدميه على السلطه التنفيذيه او على الاداره المحليه الصغيره اللي هي في المحافظه. تلعب دور الرقابي اللي بيلعبه مجلس النواب بشكل او اخر عن طريق مراقبته على الحكومه. اقول لهم كده في الندوات، اذا كان مجلس النواب هو سلطه رقابيه على السلطه التنفيذيه الكبيره اللي هي اللي هي رئيس الدوله ومجموعه وزراء وما الى ذلك، فايضا المجالس المحليه هي برضو على السلطه التنفيذيه الصغيره. المحافظ بيمثل رئيس الجمهوريه، مجموعه وكلاء الوزارات هم بيمثلوا كل وكيل وزاره بيمثل الوزير في محافظته، فهو رقابي على ده. فبنقول ان لا تحل المجالس المحليه الشعبيه من خلال سلطه تنفيذيه معينه، وفي نفس الوقت ان هذه المجالس هي اللي بتراقب عليها. فدي كانت تحفظاتنا. التحفظ الاخير وان كان هو شكلي بس هو بيوحي لي انا بشكل ديمقراطي، وهو لابد من كان ان يخرج هذا الفصل اللي خاص بالاداره المحليه من باب السلطه التنفيذيه، لان لان هي رقابيه على السلطه التنفيذيه. فانا صراحه مش فاهم الحشر ده بيديني انا احساس كده بان احنا لسه زي ما احنا في حاجات معينه. اتعرف عليكي وانت كنت بتكلميني عن دور المراه في الانتخابات، اتعرف عليكي الاول. زينب شمس، محررة صحفية، وإن شاء الله عندي نية الترشح للمحليات. كلميني عن دور المرأة. دور المرأة في السياسة بشكل عام ولا في الانتخابات المحلية؟ اولا دور المرأة في الانتخابات المحلية هو عبارة عن مشاركة سياسية. المشاركة السياسية بمعنى ان انا بدي فرصة للمرأة ان هي تنزل الانتخابات. فالمشاركة السياسية هي بداية الطريق لممارسة الديمقراطية بشكل سليم حتى يعم التنمية على المجتمع ككل. فحتى لا تتأكد الديمقراطية لابد من وجود مشاركة سياسية ونزول المرأة للعمل السياسي، وده اللي اتاحه بصراحة المحليات باعطائها نسبة الربع 25%. نعم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس انا بصراحه مع ان المراه واخده يعني بدايه ان المراه تاخد حقوقها كان من صدور دستور 2014، لان نصه الماده 11 فيه يعني بصرف النظر عن التمييز بين المراه بالغاء التمييز بين المراه والرجل، هي نصه ان اعطاء المراه حريه ممارسه السياسه بشكل كبير وعام، ادتها مساحتها في ده. وطبعا المرأة اثبتت ده جدا بدليل ان احنا موجود 89 سيدة اثبتوا نجاحهم بشكل كبير. لو بصينا يعني للكواليتي فورك بتاع المرأة في مجلس النواب هنحس ان هي لا اثبتت نجاح جامد جدا. متهيألي ان دي كانت النقطة الاساسية ان هم يدوها مساحتها في الانتخابات المحلية. قولي لي، انا شايفك متحمسه طبعا وده طبيعي وده شيء طبيعي واحنا كلنا متحمسين للمرأة المصرية طبعا، لكن هل المرأة المصرية الشاب في ظل منظومه المحلات الجديده قادره انها تعمل نفس العمليه في مجلس النواب بقى في العدد الكبير اللي احنا محتاجينه من السيدات والشابات داخل مجلس النواب داخل المحليات، ولا هي قادره على صنع التغيير المطلوب؟ بنتكلم عن شغل خدمي على الارض، بنتكلم على مجهود بدني اكثر، بنتكلم عن ظروف استثنائيه هتمر بيها المراه المصريه وهي بتشتغل في الشارع بايديها مع الناس. والله هو انا من وجهة نظري في الموضوع ده ان المرأة المصرية في الحياة السياسية يعني تقدر ان هي تنفذ اي حاجة الرجل يقدر يعملها، لان طبعا الاحصائيات العالمية كلها بتقول ان المرأة المصرية او ان المرأة بشكل عام هي اقل اجراما من الرجل واقل فسادا من الرجل بشكل كبير، وده طبعا بيتيح لها الفرصة ان هي تشارك في كل المجالات السياسية بشكل اكبر. ما نقدرش نعرضك، يعني ما حدش يقدر يعرض ستات مصر في الوقت اللي احنا فيه ده بالذات كمان. نتعرف عليك وقول لي رايك في الدور الرقابي الخاص بمجلس بانتخابات المحليات. انا اسمي اسلام رضا، انا مصور صحفي. انا رايي في الدور الرقابي في المشروع قانون المجلس المحلي ان شاء الله ان هو يعني مش جديد عليه غير حاجه واحده بس، اللي هو الاستجواب وطرح الثقه. وزي ما قال الدكتور هيثم ان هي انا شايفها هامشيه، بانه هيتم فيها الاستجواب للمحافظ او نوابه او رؤساء المصالح والهيئات العامه، لكن هامشيه في حته ايه؟ ان انا لما اعمل استجواب في مشكله ما للمحافظ او نوابه او رؤساء المصالح وكده، انا بعمل طرح ثقه او سحب ثقه عن طريق جمع ثلثي المجلس لسحب الثقه من السيد المحافظ. بس هنا لما اعمل طرح ثقه او سحب ثقه من السيد المحافظ لازم هرجع لرئيس الجمهوريه اللي هو معين المحافظ. لما ارجع انا لرئيس الجمهوريه لسحب الثقه من السيد المحافظ، هو عنده الامر في انه اما يعزل يا اما يقيل لهذا المحافظ ايا كان محافظته ايه، يا اما لا. فهنا بيحصل خلل في حين رفضه شيل هذا المحافظ او اعزال هذا المحافظ، يحصل خلل ما بين المجلس المحلي في المحافظه وبين المحافظ، بتحصل خلل بينهم هما الاثنين في المحافظه. ازاي انا شايف ان في مشكله ما في المحافظه، بناء عليها انا عايز اشيل المحافظ بسبب هذا الخلل او بسبب هذا المشكله، وفي نفس الوقت
انا مش قادر اشيله كسلطه تنفيذيه مجلس محلي. انا ممكن اقدر انت بتتكلم عن التناقض فانا شايفها هي في نفس انا شايفها كويسه وجديده، بس في نفس الوقت هامشيه جدا وليس لها اي عايز سلطه اكبر للدور الرقابي للمحليات، وده مهم ده اللي انت كنت بتتكلم عنه من شويه. الهيئه الوطنيه للانتخابات، وده دور انت بتتكلم عنه النهارده، انها دور مهم جدا، مشروع مهم جدا، وهيكون ليها دور فاعل في كل المجالس الموجوده بقى والقوانين الموجوده الخاصه بالانتخابات في المرحله اللي جايه. كلمني عن دور الهيئه في المرحله دي. يمكن قبل ما تطرق لدور الهيئه في عجاله هاكد على اللي قاله استاذ اسلام رضا فيما يخص ان هذه الاداه الرقابيه وهي الاستجواب وطرح الثقه هي اداه رقابيه جديده واحدى الصلاحيات اللي كان بينادي بيها المجلس ان هي تضاف. ده حقيقي، يمكن هو في الشكل هو متفق مع الشكل ان هي شكلها حلو، ولكن في التفعيل يعني هو قال ان المشرع حط لي ايدني في العدد، قال ان لازم نصف الاعضاء تجتمع وتتفق على استجواب المحافظ، ثم إذا كانت هناك ثبت أمر ما ارتكب المحافظ فأنا ممكن أطرح الثقة فيه من خلال ثلثي الأعضاء. طب هو هنا المشرع أيدني في إيه؟ أيدني في النسبة، إن أنا أقدر أجمع النص أو أقدر أجمع التلتين، فالعدد كبير جدا والعدد صعب إن هو يجتمع، هذا اللوبي صعب إن هو يجتمع، وبناء عليه هيكون في صعوبة في تفعيل هذه الأداة الرقابية. يمكن قال الأستاذ إسلام رضا برضه فيما يخص إن هتعمل، هل ده هيحصل صراع، هل في لغط أثاره المشرع في حالة إن تثبت إدانة المحافظ في الاستجواب اللي قدم ليه، فبنرجع لمن أتى بهذا المحافظ. طبعا احنا الدستور قال ان المحافظ بياتي بالانتخاب او بالتعيين، ولكن مشروع القانون تحدث عن التعيين، واذا هرجع لرئيس الدوله ليرى ما يرى بشأنه. فاحنا خايفين من حته الصراع دي او التضارب ده. الحاجه الاخيره اللي هتكلم فيها الهيئه الوطنيه للانتخابات، هيئه مستقله استقلال مالي وفني واداري وما الى ذلك. هذه الهيئه هي اللي تشيل على عاتقها العمليه الانتخابيه والاستفتاءات برمتها، هتحل محل اللجنه العليا للانتخابات واللجنه الرئاسيه للانتخابات. هذه اللجنه بتشكل من مجلس اداره ومجلس تنفيذي. مجلس الاداره من 10 اعضاء هم من محكمه رؤساء من نواب محكمه النقض، رؤساء محكمه الاستئناف، 2 من كل حاجه، هيئه قضايا الدوله، مجلس الدوله، النيابه الاداريه، والمجلس الاداره هو له السلطه العليا في هذه الهيئه. ثم المكتب التنفيذي او الجهاز التنفيذي. الجميل في هذه الهيئه ان هي هيكون فيها خليط ما بين القضاء وما بين الموظفين. هيتم طبعا ندب مجموعه من الموظفين. من على راس هذه الهيئه له اختصاصات وزير الماليه والوزير المختص. يمكن ده في عجاله كده تعرض للهيئه الوطنيه، وكل شيء او اوراق او اموال او ما الى ذلك عند اللجنه العليا للانتخابات او اللجنه الرئاسيه هيقول الى الهيئه الوطنيه للانتخابات، هي اللي هتعلن عن توقيت الانتخابات، هي اللي هتمنح الناس الرموز، هي الحكم اللي بيحكم المباراه الانتخاب او الاستفتاء او ما الى ذلك. ده شيء عظيم في المرحله اللي فيها، ده بيسري الحياه الديمقراطيه بشكل كبير عن طريق الهيئه اللي احنا بنطمع ان هي تكون على قدر المسؤوليه، لان هي مسؤوليه كبيره في المرحله اللي جايه، لان هي هتغير الصوره والشكل السياسي الديمقراطي لمصر في المرحله اللي جايه. مهما اقول عليها ومهما احكي 100 سنه صعب اوصفها بكلام. وصى عليها المصطفى بأهلها وبناسها خير، والمسيح عيسى ابن مريم ياما عنها قال كتير. على أرضها عاش الصحابة والأنبياء وسيدنا إبراهيم، تجلى فيها ربنا فوق الجبل موسى الكليم. بلدي الزمان مقدرش ياخد من شبابها، بلدي اللي كل الدنيا دي بتعمل حسابها، بلد الفنون بلد الأدب حضن الغريب وقت
اجواء سياسيه شبابيه دسمه جدا النهارده في برنامج شباب مبدع. شفنا اراء وافكار الشباب ممكن ازاي تغير في مستقبل مصر. مع تحيات ايمن حجازي، ايناس ندى، وحسن راضي. اشوفكم الحلقه الجايه.